السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة احنا بنتشرف بيكم في أول حلقات درس اللغة الإنجليزية للصف الثالث الثانوي، وأول يونت معانا النهاردة إن شاء الله اسمه Writers and Stories. Writers and Stories يعني كتاب وقصص. النهاردة احنا بإذن الله تعالى عندنا جزئين مهمين جدا جدا. عندنا أول حاجة هناخد قطعة الريدنج بتاعت اليونت، لأن خلي بالنا مهم جدا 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 نركز فيها. بعض الناس هتسأل سؤال، هتقول يا مستر هو القطعة هتيجي عليها أسئلة في الامتحان؟ لا طبعا، مش بشكل مباشر. ما بقاش عندنا في ثالثة ثانوي درس أو سؤال عن القطعة، ولكن هو هيديني structures وidioms وفوكاب مهم جدا هنستفيد من القطعة بالفوكاب اللي هيطلع منها. تعالوا معانا كده نبص على القطعة بتاعت يحيى حقي ونشوف ايه الحاجات اللي ممكن نستفيد منها ونعرف عنه معلومات مهمة جدا. نبص على القطعة. بتبدأ معايا القطعة بتقول يحيى حقي was one of the pioneers of modern Egyptian literature. يحيى حقي was one of the pioneers of modern Egyptian literature. بيقول لي ان هنا يحيى حقي كان اول رواد الادب المصري الحديث. as well as being an important writer. as well as خلي بالنا من as well as اللي معناها ايضا ويجي بعدها verb plus ing زي ما هو واضح قدامك. being an important writer. he was an expert خلي بالنا من expert كان مهمة جدا معناها خبير. expert on Arab culture. يحيى حقي was born in 1905 in the سيدة زينب district of Cairo. يعني يحيى حقي ولد في 1905 في منطقة في منطقة السيدة زينب في القاهرة. طيب he graduated in law. What does mean graduated تخرج. he was graduated in law and worked for a short time as a lawyer. وعمل لفترة قصيرة as a lawyer معناها محامي. أيوة، وعايزين نخلي بالنا من expression worked for a short time as a lawyer. هنا احنا متعودين work for يعمل لمدة a short time as a lawyer يعني كمحامي. جميل. In 1929 he began his career. career كلمة مهمة جدا. يعني ايه career يعني الحياة العملية أو الحياة المهنية. بدأ حياته المهنية as a diplomat كراجل دبلوماسي. and he worked abroad for more than 20 years لمدة تزيد عن 20 سنة. The time he had spent in France, Italy, Turkey and Libya gave him experiences he later used in his writing. بيقول لي ان الوقت اللي قضاه في فرنسا وايطاليا وتركيا وكمان ليبيا اعطاه experiences. طيب عايزين نقف عند الكلمة دي كويس قوي. experience احنا متعودين ان experience معناها خبرة. experience ايوه معناها خبره وهي uncountable يعني ايه uncountable؟ ايوه ولادنا الشطار عارفين uncountable يعني غير قابله للجمع، لا تعد، كلمه لا تعد، ولكن احنا هنا شايفينها experiences. هل experience can be countable؟ تقدر تبقى مجموعه او معدوده؟ قال لي ايوه، ولكن هتبقى بمعنى خبرات حياتيه، ولكن هيبقى بمعنى ايه؟ خبرات حياتيه. جميل. يبقى الوقت اللي هو قضاه في فرنسا وايطالي وتركي وليبيا اداه خبرات كتير later used in his writing اللي هو استخدمها بعد كده في كتاباته. استغل الخبرات ديت في كتاباته. At the same time he was working. حقي was also writing stories. الجملة دي مهمة جدا. بيقول ان في نفس الوقت اللي هو كان بيشتغل فيه حقي ايضا كتب قصص كثيرة. ولكن خلي بالنا بقى at the same time as he was working. هو أنا ممكن أغير at the same time بكلمة تانية at the same time as. ممكن أقول while. ممكن أقول أيوة برافو عليك. ممكن أقول while he was working حقي was also writing stories. كان برضو بيكتب قصص. His first short story published in 1925 established him as one of the great short story writers of the Arab world. مهمة جدا الجملة دي. بيقول ان القصه الاولى ليه اللي اتنشرت في 1925 اللي اتنشرت في 1925 وخلي بالنا من التو كومز او اللي بيحيطوا بكلمه
published in 1925 لان الجمله ديت جمله اعتراضيه زي ما بنقول في العربي، جمله اعتراضيه ممكن اشيلها ما تاثرش في المعنى، وعشان كده دايما هتلاقي الجمله دي محاطه بتو كامز باثنين فاصلتين على السطر. بيقول لي حقيقي was always wanted to help poor people او poor and disabled people. يعني ايه disabled؟ disabled معناها معاق او غير قادر، يبقى حقي always wanted to help and to help poor and disabled people. حقي دايما كان بيحب يساعد الفقراء والمعاقين. وخلي بالنا من disabled الكلمه دي الكلمات المهمه. In 1555 he wrote a collection of short stories about the poor and the disabled. عندنا معلومه مهمه جدا عارفينها، ان الصفه لو جه قبلها ذا يبقى انا بقصد بيها كل الناس الذين يتصفون بهذه الصفه. يعني poor فقير، طيب the poor كل الفقراء. طيب بيقول لي اني in 1955 he wrote a collection of short stories about the poor and the disabled. مالهم بقى؟ which won an important prize. القصة دي فازت بجائزة مهمة جدا. One of his novels إحدى رواياته The Postman وهتلاقيها أيوة بين تو كوماز برضو ده عشان بيعرفني باسمها was made into a film. اتعملت فيلم من جمالها وقيمتها الأدبية. In 1992 he had to go to hospital after an earthquake يعني زلزال، يعني هو اضطر أو كان يجب عليه إن يروح مستشفى بعد زلزال القاهرة في 92. But he gave his bed، خلي بالنا بقى التصرف الرائع، but he gave his bed to a poor person, one who he thought needed it more. يبقى يحيى حقي ذهب إلى المستشفى بعد الزلزال بتاع القاهرة but he gave his bed to a poor person who he thought needed it more. ادى السرير بتاعه في المستشفى للشخص فقير، لشخص ايه؟ فقير هو يعتقد انه اولى بيه. حقي wrote in a new way about Arab society المجتمع العربي. حقي كتب بشكل جديد بشكل متميز عن المجتمع العربي and customs معناها عادات. طيب بسرعة كده ايه الفرق بين customs and habits؟ habit عادة شخصية، عادة شخص. It's my habit to get up early. It's my habit to get up early. من عادتي ان انا بستيقظ مبكرا، ولكن it's a custom in Egypt. عادة في مصر that the bride get dressed in white. The bride العروسة أيوة gets dressed in white بترتدي لون أبيض في الزفاف. تمام. يبقى حقي wrote in a new way about Arab society and customs in the 20th century في القرن العشرين. حقي was also interested in the Arabic language. اهتم جدا باللغة العربية and he developed a new style من الكلمات اللي دارجة عندنا في اللغة العربية أصلا كلمة ستايل. وعشان كده لما بقول لطالب يعني ستايل يقول لي ستايل يا مستر، إيه المشكلة؟ ستايل يا ابني، ستايل معناها إيه؟ ستايل معناها أسلوب. ستايل أوف رايتنج يعني أسلوب من الكتابة. يبقى he was also interested in the Arabic language and developed a new style of writing. طور أسلوب جديد من الكتابة العربية. مالها بقى الأسلوب ده؟ ماله الأسلوب دوت؟ which is respected today يعني بيتم تقديره بيتم احترامه لغاية النهاردة. الأسلوب اللي طوره يحيى حقي في الأدب العربي. as well as جات لنا تاني أهي بمعنى أيضا ويجي بعدها verb plus ing as well as writing his own novels بالإضافة إلى كتابته لقصصه الخاصة. and يحيى حقي also translated. خلي بالنا بقى شوفوا ثقافته اللغوية وصلت فين. بيقول لي حقي also translated Russian, French, Italian and Turkish literature. ايه ده؟ into Arabic. يحيى حقي استفاد من سفره في الخارج انه كان بيقدر يترجم كمان Russian, French, Italian, Turkish literature. الادب التركي، الايطالي، الفرنسي والروسي للغة العربية، ودي مهارة مهمة جدا جدا جدا، دي ثقافة كبيرة قوي. He was a very strong believer. believe يؤمن أو يعتقد أو يصدق، ولكن هنا جايب معنى believer in the power of books. هو مؤمن جدا بقوة الكتاب اللي احنا برضه عايزين نؤمن بيها إن شاء الله تعالى. He was a very strong believer in the power of books and he supported معناها دعم أو ساند أو كان بيؤيد many young Egyptian writers كتاب مصريين شباب كثيرون.
بيختم معانا الباسج في اليونت الاولى او الوحده الاولى في منهجنا باذن الله تعالى بحقي died in 1992. توفى حقي في 1992. But is still thought of as the father of the modern short story and the novel in Egypt. ولكن بيتم التفكير فيه او بيعتقد هنا في الباسيف بيعتقد انه ابو القصه القصيره في مصر. وهنا بتنتهي الريدنج تكست قطعه القراءه في يونت 1 رايترز اند ستوريز من منهج الصف الثالث الثانوي. تعالوا نبص على بعض الفوكاب المهم جدا اللي جه في الباسج ونشوف لو جه في الاختيارات هيسالني فيه عن ايه. هيقول لي مثلا سبيس نقط ويكمل لي الجمله. طب انا لو عارف الديفينيشن ده، لو قاري الديفينيشن ده قبل كده، من غير ما افكر في الاربع اختيارات انا هبقى عيني رايحه على الاختيار الافضل. ومثلا ممكن ناخد فوكاب زي افريج معناها متوسط الشيء. افريج معناها متوسط الشيء. طب confused someone is confused مرتبك، شخص مرتبك، شخص مشتت. insist معناها يصر وبتيجي مع preposition حرف الجر on. exist on insist on. برافو. midday منتصف اليوم. طيب poetry الشعر. poetry اللي هو الشعر. old fashioned لما اقول ان this style is old fashioned يعني موضة قديمة. الاسلوب ده او الستايل ده موضة قديمة. روتين شيء متعود عليه، شيء بعمله باعتياد كبير. طب لو روتين حكومي هتبقى اسمها ريد تيب. برافو علي. سكرتير شخص بيساعد someone to do a job انه يقوم بعمل معين. publisher ناشر، ممكن someone or an organization شخص او مؤسسه بتساعد في نشر فكر معين او روايات او جرائد او مجلات. attachment معناها مرفق بيه. an email attachment يعني صوره مرفقه بايميل، صوره مرفقه بالايميل. believer اللي احنا لسه شايفينها، believer معناها مؤمن بيه. believe in يؤمن بيه. collection معناها مجموعه، او برضه الطالب يعني collection ولا collection بس؟ لا يا فندم، هي collection دي انجلش والعربي بتاعها معناها مجموعه او تشكيله. custom زي ما قلنا، custom عاده جماعيه، عاده قبيله، عاده قريه، عاده بلد. اوكي. اما law معناها قانون، دراسه القانون والقانون اللي بيحكمنا. pioneer رائد، شخص مميز، شخص بدأ مجال معين، شخص بدأ قصة نجاح في مجال معين فبقول عليه pioneer. style اللي احنا قلناها، style معناها اسلوب. ندخل بقى في جزء الجرامر او القواعد اللي في اليونت. زي ما اتفقنا اليونت فيه 3 tenses، في 3 ازمنه، وبيناقش الباست tenses ازمنه الماضي. اول tense فيهم هو الباست simple tense. the past simple tense او زمن الماضي البسيط. يعني ايه ماضي بسيط؟ مهم جدا بالنسبه لي اني ابقى عارف معنى التنس او معنى التايتل الاول قبل ما ادخل في فورم ويوز وكي ووردز. past simple هو الاكشن that happened in a certain time in the past. الفعل او الحدث اللي تم في وقت معين في الماضي. عارف امتى started وامتى finished in the past. زي he watched TV yesterday. هو شاهد التلفزيون بالامس. هنا yesterday هي certain time اللي الاكشن حصل فيه. ده معنى past simple. طيب اقدر استخدم past simple في ايه؟ ايه المناسبات اللي انا استخدم فيها جمله في زمن الباست simple؟ جمله الباست simple اقدر استخدمها للتعبير عن a finished action in the past. فعل منتهي في الباست او في الماضي. فعل انتهى في الماضي. زي مثلا لما اقول لك he did his homework. used to اللي معناها اعتاد ان. وused to لو احنا جبنا بعدها مصدر الفعل هيبقى معناها اعتاد ان يفعل شيء في الماضي. ايوه، شيء في الماضي ولكنه لا يفعله الان. he used to play football when he was young. اعتاد ان يلعب كرة القدم لما كان صغيرا. ده معناه ان هو doesn't play football now. لا يلعب كرة القدم الان. It was a habit in the past. كانت عادة في الماضي. كانت عادة فين؟ في الماضي.
اقدر كمان استخدم الباست سيمبل to tell a story to tell a story عشان اقول قصه او احكي قصه. زي مثلا لما اقول لك once ذات مره I saw an elephant in the forest في الغابه. يبقى once I saw an elephant in the forest. كده انت بتحكي حكايه وبتحكي قصه. الباست سيمبل اقدر كمان استخدمه في السكند كونديشنال اوف if. حاله if الثانيه if he played football he would win the match. if he played well he would win the match. لو لعب كويس هيفوز بالمباراه. اقدر استخدم كمان الباست سيمبل الماضي البسيط للتعبير عن فعل او كان بتمنى انه يحصل. اقول لك مثلا I wish معناها اتمنى، بيجي بعدها past simple. I wish I watched yesterday's film. مهم جدا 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 اني اركز مع الباست سيمبل الماضي البسيط، واللي الفورم بتاعه التكوين بتاعه هيتكون من مصدر الفعل باضافه دي او اي دي او اي اي دي، ده مع irregular verbs مع الافعال المنتظمه. وممكن استخدمه كمان من السكند كونجيجيشن او التصريف الثاني من irregular verbs الافعال غير المنتظمه. من الكي ووردز كلمات الداله اللي لو شفتها في الجمله اعرف بشكل كبير ان الجمله دي زمنها ماضي بسيط، مثلا زي الباست او past year او the last year، yesterday امس، ago معناها منذ، once upon a time ذات مره بتعبر عن حكايه في الماضي زي ما اتفقنا، و last. ممكن كمان استخدم in زائد سنه ماضيه. يعني لو قلت لك in 1999 يحيى حقي died in 1999 مات او توفى يحيى حقي في 1992. دي برضو حاجه في الباست. طيب ازاي انفي زمن الباست سيمبل؟ هستخدم فاعل و didn't ومصدر الفعل علشان انفي زمن الماضي البسيط. اقول لك he didn't watch TV yesterday. هو لم يشاهد التلفزيون بالامس. برافو. طيب في الباسيف في المبني للمجهول، ازاي احول جمله المبني للمجهول ازاي احول جمله الماضي البسيط للمبني المجهول؟ جمله مثلا زي the government built new schools او a lot of schools yesterday. The government built a lot of schools last year. لازم ابدا بالمفعول. طب ابدا بالمفعول ازاي احدد المفعول في جمله عايز احولها للباسيف؟ اسال نفسك 3 اسئله. مين عمل ايه؟ ايوه كده، مين عمل ايه؟ مين ده الفاعل، عمل ده الفعل، ايه المفعول؟ فالجفرمنت الحكومه بنت مدارس كتير العام الماضي، فالمفعول هنا a lot of schools. ايوه برافو عليك، a lot of schools الكثير من المدارس. مالها؟ لازم اختار verb to be على حسب زمن الجمله. يعني was aware. ليه؟ لان زمن الجمله ماضي. طب a lot of schools جمع، هستخدم معاها where. يبقى a lot of schools were. التصريف الثالث من الفعل built من الافعال irregular او الغير منتظمه، فاقول built. التصريف الثالث built. يبقى a lot of schools were built last year. ايوه، يبقى كده القاعده بتاعت الباسيف ان انا ابدا بالمفعول وفيرب تو بي على حسب زمن الجمله والتصريف الثالث. كان معاكم طاهر منصور مدرس اللغه الانجليزيه، سعدت بلقائكم. السلام عليكم.